كيفاش تبت؟ خطرة كنت في سطاوالي في الليل، كنت انا وزوج صحابي وخويا، حبسونا barrage هكذا، قلبونا، ما كان والو. قالوا لي ندير لك procès. علاش دير لي procès؟ قال لي parce que عندك matricule بيض، شغل حقره هكا، شغل سكارة، حب يديروا لنا procès. ربي قالوا عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. دارني délai تاع ال procès طاح لي بالحد، نشفى لها بالحد. رحت باش نجيب ال permis من زيرالدا. راك تعرف انسان ذاك الوقت كان شغل ترقد طافي وتنوض طافي، مع صباح ربي شغل تشعشيع كذا منا موسيقى هكذا في طوموبيل. بغيت انا قلت علاش هكذا شغل روتين واحد كل يوم هكذا، هيا ندير كالشيخ نسمعو ونجيب به الطريق. بعد كيما كان حد درت شيخ، والله يا خوتي مازال ما خرجت من حومتي، مازال ما خرجت يعني من الحومه، حسيتو شغل عليا، يا فلان بن فلان راني عليك، راك في طوموبيل لابس تريكو الفلاني، راك في طوموبيل الفلاني، راني عليك. ومع الانسان كان يعني كثير الذنوب، كثير المعاصي منا، وإنسان هذا الوقت اللي رانا فيه تشوف باللي ما كاش يا ودي اللي يحسن اليك بلا مصلحه، ما كاش اللي يجي يدير فيك الخير بلا مصلحة في الوقت، خاصة الوقت اللي رانا فيه ما كاش اللي يجي يدير فيك الخير بلا مصلحه. ومن بعد تشوف من côté تلقى ربي يدير فيك يعني منعم عليك بزاف نعم بلا حتى مصلحه، ربي يحسن اليك بلا حتى مصلحة، ربي يتودد ليك بلا حتى ما عنده حتى ما عندك حتى فما يدو ما يدير بيك انت، يعني اضعف كائنات اللي خلقهم ربي. ومن بعد تعرف بلي يا ودي هذا ربي هو اللي يستاهل، يعني اللي يستاهل الحب ويستاهل يعني انه الانسان يرجع ليه. كانت عندي الحرقة هكذايا، بكيت، طرطقت بالبكاء، بكيت مليح هذاك النهار، بكيت بكيت بكيت، لحقت لعندهم commissariat، جبت ال permis، بكيت نبكي، وليت للدار نبكي. لحقت الدار حلفت قلت يا ودي ماكش راجل لو كان تعاود ما تتوبش وتستقيم على امر الله. وهذه يعني تعتبر خطوة، ربي قال من تقرب مني شبرا تقربت منه ذراعا، تقرب ربي، ربي يتقرب لك. لحقت للدار صليت زوج ركعات، قلت له يا ربي اني حاب نجبد، يا ربي اني حاب نستقيم، يا ربي اني حاب نتقرب لي. انسان يدعي ونبكي، دعيت بكيت ثاني مليح في هذيك زوج ركعات. ومن بعد حبيت نروح نصلي، صليت العصر المغرب معاهم في جماعة، العشاء في جماعة، وليت ما نخرجش من الدار، حكمت تليفون فاصيت، تيك توك، فيسبوك، انستغرام، سبريميت كلش.